السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ النهاردة هنحل مع بعض تالت امتحان من امتحانات الباوربوينت شهادة icdl و icdl teacher. Save the daily requirements presentation as sleep requirements into the folder document litmus. احفظ البرزنتيشن دي بالاسم ده في الفولدر ده. نحفظ المستند من فايل save as ونغير اسمه من daily requirements ل sleep requirements ونتأكد ان المكان هو المكان وسيف. Save the sleep deprivation presentation in an outline RTF format with the same file name into the folder document litmus. احفظ المستند ده او البرزنتيشن دي بالفورمات outline RTF في نفس المكان وبنفس الاسم the same file name نفس الاسم في الفولدر ده. فايل عايزين نغير كده الفورمات فايل save as هنا المكان نتأكد ان هو بنفس الاسم مش هنغيره. هنغير التايب نخليه outline RTF وسيف. In sleep tips change the layout of slide 3 title reduce slide to content with caption. في البرزنتيشن اسمها sleep tips اللي هي اوريدي مفتوحة دي غير شكل السلايد رقم 3 غير layout او التخطيط بتاع سلايد رقم 3 اللي عنوانها reduce slide خلي layout بتاعها content with caption. هنروح لسلايد رقم 3 احنا واقفين في رقم 1 هنا. هنروح لرقم 3 وعايزين نغير اللاي اوت من تاب هوم جروب سلايدز تو اللاي اوت ونختار الشكل اللي هو طلب content with caption. On slide 6 of sleep tips decrease the indentation of the text get enough sleep. في السلايد رقم 6 في البرزنتيشن اللي اسمها sleep tips قلل الهامش للكلام ده قبل الكلام ده. طيب نروح سلايد 6 هندور على get enough sleep اهي قبليها هنا في هامش عايز يقلله. هنقف على كلمة get enough sleep نعملها select ونعمل decrease للindentation. answer the question on slide 8. هنتنقل لسلايد 8 عشان احنا واقفين على سلايد 1 وهنجاوب على السؤال which one of the following is a good practice in adding slide title. اي من الاتي يعتبر تطبيق او ممارسة جيدة في اضافة سلايد تايتل. يعني سلايد جديدة سلايد عنوان. لما اضيف سلايد بيتحط لها عنوان. ايه افضل تطبيق؟ ان انا استخدم لكل use a different title for each slide. في كل سلايد ليه عنوان بكتب عنوان مختلف ولا the same title for all slide. يعني انا بيبقى عندي عنوان البرزنتيشن في كل السلايدز واحد يعني البرزنتيشن كلها بنفس العنوان. طبعا غلط. use the corresponding slide number as a title for each slide. استخدم نفس ترقيم الشرائح كعنوان في كل سلايد في كل شريحة. طبعا غلط. use the presentation's file name as a title for each slide. استخدم عنوان البرزنتيشن كعنوان في كل شريحة. طبعا غلط. انا طبعا كل شريحة بحطها بيبقى ليها عنوان مختلف وهي رقم A. use a different title for each slide. In sleep tips insert a new slide with the title only layout after slide 8 and enter the title text sleep well. في البرزنتيشن اسمها sleep tips دي عايز اضيف سلايد جديدة ويكون اللي اوت او تخطيطها او تصميمها title only بعد سلايد رقم 8. بعد كده هنكتب في السلايد دي في العنوان بتاعها sleep well. طبعا احنا عايزين after سلايد 8 نضيف سلايد جديدة يبقى هنقف عند سلايد 8 ومن تاب هوم جروب سلايد هنعمل نيو سلايد
بس اللي اوت بتاعه ايه؟ تايتل اونلي. هنختار تايتل اونلي. بعد كده قال لي ضيفي في التايتل كلمه سليب ويل. هكتب هنا سليب ويل زي ما هي مكتوبه بالظبط، الاس والدبليو كابيتال. In sleep tabs delete the last slide title examples. في السليب تابس في البرزنتيشن سليب تابس عايز يمسح اخر سلايد عنوانها examples. نقف عند اخر سلايد خالص، ويا اما نعمل ديليت من الكيبورد او رايت كليك على السلايد ونعمل ديليت. In sleep tabs insert the image file snows from document litmus folder to the top right hand corner of all slides except the title slides. في البرزنتيشن اسمها سليب تابس عايز اضيف صورة. نركز في السؤال ده كويس جدا. عايز اضيف صورة اسمها سنوز مكانها دوكيمنت ليتموس. فين؟ توب رايت هاند كورنر فوق اوف اول سلايد. عايز اضيفها فوق على اليمين في كل السلايدز اكسبت ذا تايتل سلايد. نركز جدا، نبص على البرزنتيشن بتاعتنا، نبص على السلايد اللي هي التايتل سلايد اللي هي موجوده هنا عندي في البرزنتيشن. هنلاقيها عباره عن تايتل اند سب تايتل، يعني اللاي اوت بتاعها تايتل اند سب تايتل. لو بصينا على بقيه البرزنتيشن كلها هنلاقيها تايتل اند كونتنت. في اللاي اوت في كذا شكل وكذا اسم زي ما اخترنا قبل كده. انا في البرزنتيشن بتاعتي هنا مختاره تو لاي اوت. اللاي اوت اللي هو بتاع التايتل عندي تايتل اند سب تايتل، والباقي السلايدز كلها للبرزنتيشن اللاي اوت بتاعها تايتل اند كونتنت. هنا في السؤال بيقول لي دي في الصوره دي فوق على اليمين في كل السلايدز اكسبت ذا تايتل سلايد، يعني في كل اللاي اوت اللي شكلهم الشكل ده ما عدا اللاي اوت اللي شكلها ده. طبعا احنا مش هنضيف صوره في كل السلايدز. في حاجه عندي اسمها الماستر، كل لاي اوت ليه الماستر بتاعه، فاحنا كده محتاجين ان احنا نضيف الصوره في اللاي اوت في الماستر لاي اوت اللي هي بتاعت التايتل اند كونتنت. طيب ليه مش في كل السلايدز؟ لان هو قال لي اكسبت التايتل سلايد بتاعتي، التايتل سلايد اللي هي تايتل اند سب تايتل. طب هنروح للماستر منين؟ فيو سلايد ماستر. دي كده كل الماسترز بتاعت البرزنتيشن بتاعتي، بتاعت اللاي اوت بتاعت اي سلايد ماستر عندي. وطبعا دي ماستر يعني ماستر الماستر. طيب انا عندي مختاره تو لاي اوت في البرزنتيشن، واحده عباره عن تايتل اند سب تايتل اللي انا اوريدي واقفه عليها دلوقتي، دي تايتل اند سب تايتل، دي الماستر بتاعت العنوان بتاعي هناك او التايتل هناك في البرزنتيشن بتاعتي. لكن انا مش عايزه اضيف الصوره في التايتل، انا عايزه اضيف الصوره في كل البرزنتيشن ما عدا التايتل. كل البرزنتيشن عندي كان اللاي اوت بتاعها تايتل اند كونتنت، وادي الماستر دي بتاعت التايتل اند كونتنت اهي، دي شكلها حتى اللاي اوت بيبقى شكله كده وانا بختار. طيب انا عايزه اضيف الصوره، هقول انسرت طبعا وافتح المكان دوكيمنت ليتموس بيكتشر دوكيمنت ليتموس واضيف الصوره اللي اسمها سنوز انسرت. طيب هي طبعا ما اتضافتش في المكان اللي هو عايزه. المكان بيقول لي رايت هاند كورنر، رايت هاند يعني ناحيه اليمين، توب رايت هاند كورنر، توب يعني فوق وناحيه اليمين. نغير مكانها منين؟ من فورمات الاين رايت الاول، بعد كده الاين توب. كده احنا غيرنا المكان. بعد ما نخلص نرجع لشكل البرزنتيشن بتاعي من تاب سلايد ماستر واقول كلوز ماستر فيو. In sleep tabs apply a design template of your choice to all the slides. في البرزنتيشن اسمها سليب تابس عايز ديزاين نموذج تصميم من اختيارك لكل السلايدز. فين الديزاينز؟ في تاب ديزاين. اختار اي ديزاين واضغط عليه، هيطبق على كل السلايدز. In sleep tabs zoom the display to 70. في البرزنتيشن اسمها سليب تابس عايز يعمل زوم نسبته 70%. طيب الزوم في فيو زوم ونكتب 70% لان هي مش موجوده هنا في الاختيارات واقول اوكي. In sleep tabs insert a slide number into the footer of all slide. في البرزنتيشن اسمها سليب تابس عايز اضيف سلايد نمبر ترقيم للسلايدز في الفوتر لكل السلايدز. طيب نجيب الفوتر من insert header and footer. هو عايز في الفوتر سلايد نمبر، هعلم على السلايد نمبر، بعد كده هقول apply to all.
In sleep tips set the presentation view to the slide sorter view. في البرزنتيشن اسمها sleep tips خلي شكل البرزنتيشن سلايد سورتر، شكل البرزنتيشن او شكل عرض البرزنتيشن سلايد سورتر. من فيو هختار سلايد سورتر، كده العرض هيبقى سلايد سورتر. In post productivity change the user information to your full name and save. في البرزنتيشن اسمها بوست برودكتيفيتي غير معلومات المستخدم لاسمك بالكامل ثم احفظ المستند. منين بنغير معلومات المستخدم؟ من فايل اوبشن قدام كلمة يوزر نيم هنكتب اسمنا هنا بالكامل. اوكي ثم سيف نحفظ المستند. On slide 2 of post productivity change the font type of the title text start now to Times New Roman. في السلايد التانية رقم 2 احنا هنا واقفين في 1 عايزين نقف في رقم 2 of post productivity. في البرزنتيشن اسمها post productivity change the font type غير نوع الفونت للتايتل للعنوان اللي اسمه start now للفونت اللي اسمه Times New Roman. يبقى هنروح لسلايد 2 نعمل سيلكت للتايتل ومن فونت في جروب هوم في تاب هوم نختار الفونت ونختار Times New Roman. On slide 2 of post productivity change the font color of the title text start now to any color of your choice other than black, white or automatic. في السلايد رقم 2 للبرزنتيشن غير لون الكالر للعنوان اللي اسمه ستارت ناو لأي لون من اختيارك عدا الاسود والابيض والاوتوماتيك. هنقف على سلايد 2 ونعمل سيلكت الستارت ناو التايتل ومن الالوان في جروب فونت نختار اي لون ما عدا الاسود والابيض والاوتوماتيك. On slide 3 of post productivity enter the title text wake up early. في السلايد رقم 3 للبرزنتيشن اكتب العنوان wake up early. هنقف على سلايد 3 وعند منطقة العنوان نعمل select ونكتب wake up early. On slide 4 of post productivity move the text importance of routine above the bolded text it makes easier. في السلايد رقم 4 للبرزنتيشن انقل الكلام ده فوق العناصر it makes easier. هنقف على سلايد 4 هو عايز ينقل الجملة دي فوق هنا هنعمل لها select وكت. بعد كده نقف above فوق العناصر دي اللي هي it makes دي لحد easier فوقيها هنا نعمل select ونعمل paste. On slide 5 of post productivity change the case of the text task in the first row of the table to capital letter. في السلايد رقم 5 غير الكيس شكل التكست الكلام الكلمة تاسك دي اللي في الفيرست رو اللي في اول صف في الجدول خليها كلها كابيتال لتر. هنقف على سلايد 5 ونروح لكلمة تكست اللي موجودة في الفيرست رو نعمل لها سيلكت. عايزين نغيرها نخليها كلها كابيتال. منين؟ من الايكون تشينج كيس نخليها كلها upper case عشان تبقى كلها capital letter. On slide 5 of post productivity add a text developing strategy into the last row below writing copy in the table. في السلايد رقم 5 نتنقل لسلايد رقم 5 للبرزنتيشن عايز يضيف الكلمة دي في اخر صف خالص تحت كلمة below writing copy. يبقى هنكتب الكلمة developing strategy دي هنا اهو. On slide 5 of post productivity add a new column to the right of the table. في السلايد رقم 5 للبرزنتيشن عايز يضيف عمود جديد ناحية اليمين في الجدول. نروح للسلايد رقم 5
وعشان نضيف عمود جديد نعمل سيلكت للتيبل. ناخد بالنا هنا بعد ما نعمل سيلكت للتيبل هنلاقي تابس ظهرت بعد كلمة فيو. طيب عايز يضيف رايت ناحية اليمين في الجدول، هقف عند لاي اوت واختار من رو اند كولوم insert right. On slide 6 of boost productivity create a line chart using the data below. في السلايد رقم 6 للبرزنتيشن اعمل رسم بياني نوعه لاين باستخدام الداتا اللي موجودة هنا تحت قدام. اوكي هنا ممكن طبعا هي سلايد رقم 6 بعد ما اتنقلها ممكن اضغط هنا او insert chart مش هتفرق. عايز chart نوعها لاين اختار اي نوع واوكي. لما بختار الشارت بيتفتح لي شيت الاكسل. انا عايزه اكتب ده زي ما هو. لو خدنا بالنا هنلاقي ان الداتا هنا 2 كولوم بس. هنا الديفولت في الاكسل بيديني 4 كولوم فانا مش محتاجه اخر 2 دول. هنقل الكلام ده زي ما هو هنا وبعد كده اعمل دراج اند دروب لللاين اللي لونه ازرق ده، اشده هنا اخليه 2 بس هنا وامسح الباقي. سيلكت وديليت. بعد ما اخلص هقفل شيت الاكسل. On slide 7 of boost productivity display data labels in the line chart. في السلايد رقم 7 للبرزنتيشن اعرض الداتا ليبل للرسمة اللي نوعها لاين شارت. هروح لسلايد رقم 7 هلاقي هنا اللاين شارت دي عايزين نظهر الداتا ليبل. هنقف نعمل سيلكت للشارت ناخد بالنا بعد فيو هيظهر لنا التول بتاعت الشارت اول ما اعمل سيلكت للشارت. هروح عند لاي اوت. هو عايز يظهر الداتا ليبل عنوان الليبل هنا بيانات الليبل سوري. اختار من داتا ليبل اي مكان. لو بصينا هنا بيقول لي نون يعني مش عايز الداتا ليبل. هنا دي اماكن هو ما اختارليش مكان الداتا ليبل فانا اختار اي سنتر او ليفت او رايت اي مكان يظهر فيه الداتا ليبل. On slide 8 of boost productivity delete the chart sales. عايز يمسح الشارت في السلايد رقم 8. هروح في سلايد رقم 8 وقف على الشارت وديليت بالكيبورد select وديليت. On slide 9 of boost productivity create an organization chart and populate it with details shown below. في السلايد رقم 9 للبرزنتيشن انشئ شارت اسمها organization chart واملاها بالديتيلز اللي موجودة في اسفل السؤال. هروح لسلايد رقم 9 organization chart هنلاقيها في السمارت ارت. ممكن نقول insert smart art او نختار من هنا السمارت ارت. من hierarchy نختار الرسمة اللي اسمها organization chart. الرسمة دي اسمها organization chart. اوكي ده الديفولت بتاعها. هو عشان السؤال مش باين السؤال فيه نفس الرسمة دي بالظبط ما عدا الاسيستنت. عشان كده انا همسح الاسيستنت هعمل سيلكت وامسحه. نبص للداتا هنا اهي الداتا الموجودة في السؤال هننقلها زي ما هي بالظبط كده. In fireworks record change the slide orientation to portrait. في البرزنتيشن اسمها fireworks record غير شكل السلايد الشريحة اتجاه الشريحة خليها بورتري بدل لاندسكيب. في ديزاين سلايد اورينتيشن هختار بورتري. On slide 2 of tail the building resize the picture so that it's 4.5 inch or 11.43 cm high and 1.88 inch or 4.78 cm wide. في السلايد التانية للبرزنتيشن غير مقاس الصورة بحيث ان تكون الارتفاع بتاعها 4.5 انش سواء بالبوصة او بالسنتي والوايد بتاعها برضو سواء بالصورة سواء بالبوصة او بالسنتي. هنروح لسلايد رقم 2 لان احنا واقفين على سلايد رقم 1. قبل ما نضغط على الصورة ناخد بالنا ان اخر تاب هنا تاب فيو. اول ما نعمل سيلكت البيكتشر هيظهر لنا البيكتشر تولز فورمات نضغط عليها التاب بتاع بيكتشر تولز فورمات
وقبل ما نكتب الحجم بتاع الهايت والويدز لازم نتاكد من الدايركت بوكس لانشر ان هنا قدام لوك اسبكت ريشيو مفيش هنا علامه التشيك، ونكتب هنا المقاس جوه مكتوب بالانش، فاحنا هنكتب الارقام بالانش. الويدز هنكتب 1.88 وهنا في الهايت هنكتب 4.5 ونضغط كلوز. On slide 3 of table building insert the image file called towers from document litmus. في السلايد رقم 3 نتجه للسلايد رقم 3 هنضيف صورة اسمها towers موجودة في document litmus. يبقى هنروح للسلايد رقم 3 و insert picture ونفتح document litmus ونضيف towers. On slide 3 of tiled building, move the picture in the bottom left hand to the bottom hand right corner of the same slide. في السلايد رقم 3 نروح للسلايد رقم 3 ننقل الصورة الموجودة bottom left يعني موجودة تحت على الشمال إلى bottom right، ننقلها هنا في نفس السلايد. يبقى نعمل select البيكتشر، هننقل مكانها من align، ننقلها بدل ما هي left هنخليها right. On slide 4 of tiled building, demote Mr. Baker to directly below engineering. في السلايد رقم 4 قلل رتبة مستر بيكر تحت الانجينيرنج. نروح سلايد 4 هنلاقي مستر بيكر هنا في نفس مستوى انجينيرنج، هو عايز يعمل له ديموت يقلل مستواه. هنقف على مستر بيكر ومن تاب ديزاين هنعمل له ديموت. In table building, add a line below the title design and development on slide 4 approximately the same size and the position as in all the other slides. في البرزنتيشن اعمل او ضيف لاين سطر تحت العنوان design and development في السلايد رقم 4 بالتقريب نفس حجم ومكان اللاين في كل السلايدز الاخرى. طيب هنروح للسلايد رقم 4 وهنروح لكلمة design and development ونروح على اللاين هنا نعمل له select نختاره ونقف تحت design and development ونرسم لاين من اولها لاخرها. ومش بنعدل فيه اي حاجة، بنسيبه زي ما هو لان هو قال لي سيبيه نفس السايز ونفس المكان شبه كل السلايدز. On slide 4 of Till the Building add a presenter note. Construction started on September 21, 2004. في السلايد رقم 4 للبرزنتيشن ضيف نوت ملاحظة للمحاضر اسمها دي، هي زي ما هي كده هتتكتب هنا في النوت بس في السلايد رقم 4. احنا في رقم 1 نتنقل لرقم 4 ونكتب النوت. On slide 5 of Till the Building, change the end style of the arrow to diamond arrow style 10 arrow. في السلايد رقم 5 نتنقل للسلايد رقم 5 غير الاند ستايل للارو ده خليها الارو ستايل 10. هنعمل سيلكت لللاين للارو ومن دروينج هنا شيب اوتلاين نختار ارو ونختار احنا كل ما هنقف على واحده هيقول لي اسمها هنختار ارو ستايل 10 اهو زي ما احنا شايفين كاتب لي اسمها ارو ستايل 10. On slide 5 of Till the Building, enter the text launched in 2010 into the oval shape at the right side of the arrow. في السلايد رقم 5 اكتب الكلمة دي جوه الاوفل شيب شكل البيضاوي ده اللي ناحية اليمين من الارو، ناحية يمين الارو، يعني هنكتب جوه الاوفل دي الكلمة دي. هنعمل سيلكت للاوفل ونكتب نفس الكلمة بالظبط، الكابيتال كابيتال والسمول سمول. On slide 6 of Till the Building, bring the frame to the front of the picture. في السلايد رقم 6 اجعل الاطار امام الصورة، يعني احنا هنا بدل ما الاطار خلف الصورة عايزين ننقله الى الامام
فطبعا في سلايد رقم 6 هنعمل سيلكت للصورة، وبعد كده من تاب فورمات هنعمل من bring forward نختار bring forward. Until the building set the slide show to start from slide. في البرزنتيشن اسمها till the building اضبط السلايد شو بحيث لما تيجي تبدأ في العرض تبدأ من سلايد 1. هنروح لتاب سلايد شو من تول سيت اب سلايد شو، هنلاقيها هنا from 2، هنخليها from 1 واوكي. Until the building add the slide transition random pairs with any effect of your choice to all slide in the presentation. في البرزنتيشن till the building ضيف transition اسمها random bar بأي effect بأي تأثير من اختيارك لكل السلايدز. طيب هنروح للترانزيشن وندور على الراندوم بيرز. بعد ما نختارها من effect نختار اي effect موجود، وقال لي طبقي التشويس على الاول سلايد يبقى ابلاي تو اول. لو خدنا بالنا هنلاقي قبل ما نضغط الراندوم بيرز ما كانش فيه الستارز دي، الستارز دي اتضافت، معنى كده ان في انيميشن اتضافت للسلايد. بكده نكون خلصنا الامتحان الثالث من امتحان الباوربوينت. انتظروني في امتحانات اخرى وفيديوهات اخرى. اعملوا سبسكرايب للقناة عشان يجيلكم كل فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.